السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة نوال تي في شانيل. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنقترح عليكم وصفة ديال بسطيلة بسمك السردين، كتجي بنينة. اللي ذاقها واللي شافها ما يظنش انه بسطيله ديال السردين، وحتى المذاق ديالها ما كيجيش مجهد. طريقه نغيروا بها الطهي ديال السردين. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. غنحتاج تحضير هاد البسطيله ديال السردين. غنحتاج عندي هنا جوج الفلفلات خضرين، وحده خضراء وحده حمراء، فلفل الوان ممكن ديروا حتى الصفراء. عندي بصله كبيره مشلضه، جوج فصوص ديال الثوم محكوكين. عندي هنا الخس، نتمنى يكون واضح لكم. 4 الأوراق ديال الخس كبارين كنشلضهم حتى هما رقاقين. كنحيد منهم هذا العرق اللي كيكون الوسط، حيت هذا العرق كيدير المروره الا خليناه فيه. عندي هنا لي زيبينار، عندي ورقه سيدنا موسى، عندي حامضه صغيره مشلضه حيدت ليها العظم وشلطتها. هنا عندي الزعتر وزعتره. عندي كفته السردين، كنظن كلنا كنعرفوا كيفاش كنحصلوا على كفته السردين. نزولوا ليه القشور والمصارن ديالو، كنغسلوه كنخليوه غير الحيمه وكنطحنوها. هي مشرمله عندي من الصباح، شرملتها هي الاولى باش تشرب العطريه، ببصله محكوكه والربيع، الثومه، هذا الكمون، سكنجبير، البزار، قزبور يابس، والزعتر وزعتره حتى هي. عندي عصير ديال الحامض، واحد الشامبينيون، واحد العلبه الشامبينيون، ممكن تعوضوها بالزيتون او كورنيشو. هنا عندي خيزو محكوك، الربيع، قزبور ومعدنوس مقطعين، والقرعه محكوكه تقريبا 3 القرعات. وهنا عندي جوج خيزوات كبارين محكوكين. وعندي شعريه صينيه انا دايراها ترطب في الماء. وطبعا غنحتاجو ورقه البسطيله. غندوز نشحر هاد المكونات. درت شويه زيت الفيديو باش كنشحر الفلفله والخس لي زيبينار والبصله مع فصوص ديال الثوم. غنبدا نضيف التوابل دابا. نضيف ملعقه السكنجبير صغيره، ملعقه ديال التحميره، نصف ملعقه ديال الابزار، ملعقه ديال القزبور يابس او قزبور حبوب، ملعقه ديال الخرقوم او الكركم، كمون، ملعقه معمرات، دائما ملعقه صغيره، الحار على حسب الذوق. غنضيف هاد الزعتر والزعتره والحامض اللي عندنا. كنأكد على ان الحامض نحيدو العظومه اللي فيه باش ما يديروش لينا المروره، عاد نقطعوه. الزعتر وزعتره اليازير ونحرك. وبيد ما الخضر كتشحر، عملت هنا الكفته ديال السردين. درت هنا 2 كيلو ديال السردين، نسيت ما ذكرتها في المقادير. درتها كويرات عشوائيه ودرتها تشحر بوحديتها، ما غنديرهاش مع الخضر. غنضيف الملحه، ما تكثروش الملحه حيت عارفين هذا الحامض مسير كيكون فيه الملحه. وحتى الملحه درتها مع العطريه ديال السردين. غنستعمل صوص صوجا كتكون مالحه حتى هي. غنستعمل مقدار 2 المعالق ديال صلصه الصوجا. غنضيف الجزر والقرعه والربيع، وغنحركهم كاملين يتشحروا حتى هما وينسجموا مع المكونات ويتشربوا لنا العطريه. غنضيف الشامبينيون دابا، نصف كأس ديال عصير الحامض. هاد البسطيله كتجي محمضه. والنصف الاخر غادي نضيفوه مع الكفته اللي كتشحر عندي بوحديتها. وغنخليه يتشحر حتى يتشرب هذاك العصير تاع الحامض مزيان
ضفت هنا العصير تاع الحامض. هاي الكفته شفتوها طابت، كنحاول بحال كنبقى نطفي عليها نفتتها، كنضغط عليها بحال هكا باش تفتت. هي كتجي فتيه حيت فيها البصله محكوكه، كتخليها تجي فتيه وبنينه. غنخليها حتى هي تتشرب، ما يبقاش فيها حتى شي قطره د الماء باقا فيها شويه حيت عاد ضفت ليها الحامض. حتى تشرب ما تبقاش فيها حتى شي نقطه الماء ونطفي عليها. هنايا مع الكفته ضفت الشعريه الصينيه، ضفت معاها معلقه صغيره ديال مطيشه الحك والربيع مقطع. شفتوا معايا هي نشفات وتشربت هذاك الحامض والتوابل، والشعريه تنسمات بالتوابل ديال الكفته. دابا غنطفي عليها ونخليها تبرد باش نخلطها مع الخضر الاخرين. هنا كي شفتوا معايا الخضر ديالي تشربت، ما بقاش فيه الماء ديال الخضر ولا العصير الحامض، تشربت هذاك الحامض مزيان. غنطفي عليها وغنخلطها مع الشعريه والكفته ونخليهم على جنب يبردوا باش نشكل البسطيله ديالي. درت هنا الخليط ديال الخضر مع الخليط ديال الكفته والشعريه، وغنخلط الخضر، نخلط الخليطين بجوج بيهم منها نساعدوه يبرد وباش يتجانسوا لينا مزيان. وغنخليهم يبردوا، نغطيهم بشي كسكاس ونخليهم يبردوا. نرجع معكم باش نشكلوها. من بعد ما بردات عندي الحشوه غنضيف ليها شويه ديال الفرماج حمر تقريبا 100 غرام، وغنحركهم معاه عاوتاني. وغنبدا بسم الله. عندي هنا الورقه، عندي الطاوه مدهونه بشويه الزيت. غنزول هاد الجوانب اللي كيكونوا ناشفين في الورقه، نقطعهم بالمقص. هادو كنحتفظ بيهم، ما كنرميهمش حتى هما، كنحتفظ بيهم في المجمد مع البقايا تاع الورقه ديال البسطيله باش نعاود نستعملهم كيف ما سبق لي وقدمت معكم في واحد الفيديو ديال البسطيله بصدر ديال الدجاج والمخللات. وغنبدا بسم الله نفرش الورقه. دائما الجهه الحرشه هي اللي كنديروها لداخل، كنحطوهم مخالفين. عندي هنا الزيت، انا كندهنها بالزيت، ما كنديرش الزبده حيت الزيت هو اللي كيخليها مقرمشه. الزيت درت معاه معلقه صغيره ديال صلصه الصوجا والزعتر وزعتره وشويه الملحه. كنعرفوا الورقه كتكون ناقصه في الملحه باش تنسم لينا الورقه. وكندهن، حاولوا ما تكثروش الزيت باش ما تجيناش ميدمه بزاف، حيت اصلا الورقه كتكون مدهونه. كنعرفوا ان كيدهنوها بالزيت فاش كطيب. دائما الجهه الحرشه هي اللي كتكون على برا، وكنشيطو تقريبا نص ديال الورقه كنخليوه على برا. كنديرو من 4 حتى ل 5 الورقات في الدوره. اذا كانت شي جهه مثقوبه ولا مقطعه هي كنديروها لداخل. انا مستعمله هنايا الزيت البلديه، مدرتش زيت المائده هكا باش حتى الا كانت خفيفه ما نوجدش المذاق ديالها. وندير ورقه الوسط على هذا الشكل. ممكن تستعملوها تقدموها على شكل محنشه، فايت لي صايبتها مرارا على شكل محنشه حتى هي كتجي زوينه، شكل مختلف وصافي. غندير واحد الرشه ديال الفرماج وغنغطيها بطبقه اخرى ديال الحشوه. هاد البسطيله القياس ديالها 36. غسل يدي نرجع باش نجمعها. دابا غنبدا نجمع هاد الجوانب على هاد الشكل. كندهن يدي الخليط ديال الزيت كنتكي، وفي نفس الوقت كنقرص باش الحشوه الا جاتكم الورقه كثيره وما كتبغيوهاش
بحالي نقص فاش يتلاقاو جوج طبقات، نقص منها بحال هكا وغنغطيها. دابا غنشد بحال هكا، ندهن يدي بالزيت. ممكن تستعملوا البيض باش انا هذه ديال البسطيله ديال السردين مبغيتش ندخل فيها البيض، ونقرص بحال هكا. نفس الشيء من الجهه الاخرى، الجهه الحرشه دائما كتكون الفوق، وندخلها بحال هكا ونقرصها على هذا الشكل. ندهن هذا هنا خفيفه من الفوق، وانا كندهن وانا كنسكي غير بشويه باش ما تقطعش ليا الورقه. وغنجيب عود ونثقب، نعمل ثقوب باش ما تنفخش ليا البسطيله في الفرن. في هذا الاثناء انا مسخنه الفرن على درجه حراره 180، غندخله وغنقص فيه تقريبا 160 170، نخليها طيب على خاطرها باش الورقه تجينا مقرمشه حتى من الداخل. حتى نتلاقاو باش نوريها لكم في طبق التقديم. الحشوه اللي بقاو لي واحد جوج ورقات غندير بهم محنشه كيف ما كتشوفوا صغيره، غنزين بها. نتمنى يكون واضح لكم. قسمت جوج الورقات من النص وسطرت فيهم الحشوه ودرت فوق منهم شويه د الفرomاج، وغنبقى نلوي حتى الورقه تاهي دهنتها بهذا الخليط ديال الزيت. كنبقى نلوي وكنزير، ما نزيرهاش بزاف باش تلقى فين تهوى فاش تكون طيب ما تجيش معجنه. وغنبدا بسم الله نلويها، ما نزيرش باش ما تقطعش ليا. وهذا الطرف اللي كيبقى الاخر كنخشيوه لتحت بحال هكا، اولا ندير فيه واحد العود بحال هكا باش ما تحلش ليا وهي كطيب. صافي كتجي على هذا الشكل. غندهنها حتى هي بالزيت ونديرها في الطاوه وندخلها الطيب. وهذه هي البسطيله ديالي من بعد ما خرجتها من الفرن، كتجي على هذا الشكل. زينتها كيف ما كتشوفوا بلي كروكيت طوماط سوريز ولي كروكيت ديال السردين مع الرز. وديك الحشوه اللي بقات ليا وديك الورقه درت بها المحنشه اللي حطيت الوسط وريضه ديال بالطماطم. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها، اكيد غادي تعجبكم بالمكونات اللي عطيتكم والطريقه اللي درت ليها، كتجي لذيذه ما تشبعوش منها. نتمنى ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء. ومرحبا بالزوار الجدد، الى اول مره كاين شي واحد كيزور القناه يتابونا معايا ويفعل الجرس باش يبقى يوصلوا الجديد، ويبارطاجي الفيديو مع العائله والاصدقاء. وما تنساوش اللايكات اللي كيشجعوني ولي كومونتير ديالكم زوينين اللي كيحفزوني ويخليوني هذا دائما نقلب على الجديد ونزيد لقدام ان شاء الله. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.